سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد الرشمه خفيفة وبواحد الموزونه جديدة وزوينه بزاف على شكل وريقه كيف ما كتشوفوا. هادي دابا هاد الشويه هذا كيتباع 5 دراهم المعلقة. هي هادي كنت خديتها من درب عمر صافي. وهنايا درت الزمرد والعقيق المهرس صافي، وغادي نخدموا بهم هاد الشكل هذا. يمكن لكم ديروا هاد الرشمه هادي في الكتاف، هابطة في الكتاف، جلابه ولا كتجي زوينة بزاف. غادي نبداو بهاد الموزونه هادي. بالنسبة لانايا رسمت هنا غير بالستيلو، ولكن نتوما خاصكم ترسموا عادي ب papier carbone. واخا انا غادي ما نخليش هاد الستيلو يبان، ولكن الاحسن نتوما غادي تكالكيو ب papier carbone احسن. كناخذوا خيط النيلو، كنبداو اول حاجة بالوريقات. كنبداو بالوسطانيه، هي فيها جوج ديال التقيبات من جوج جوية، ولكن راه ما كيبانش هذاك ملي كديروا الخيط ما كيبانش، وكتجي جميلة بزاف. خاصكم غير تعرفوا كيفاش تحطوا هاد الوريقات هادو. هاد الموزونه هادي فيها جهة كيف ما كتشوفوا، نقرب لكم، فيها جهة هكا محفره وجهه خارجه، الوجه ديالها هو هذا. هو هذا كيكون خارج فيه الشريطات. سالينا هاد الوريقه الاولى. الا بغيتو كاع ما ديروش هاد الوريقات وديروهم غير وحيده وحيده، ولكن كتجي خفيفة، كتجي خفيفة بزاف هاد وحده وحيده بلا ما ترسموهم، كديروها نيشان وحده وحده، ولكن بهاد الطريقة كتجي زوينة بزاف. نتمنى يكون كيبان ليكم. صافي انا غادي نوريكم غير هاد العريش هذا في الكتف، جهة الكتف من الفوق هابطة بحال هكا، كيجي الشكل ديالها جميل بزاف. ماشي بالضرورة نعطيكم الموديل، ولكن حاولوا تخيلوا معايا كيفاش غادي تجي. ملي كنساليو الوريقات كاملين كندوزو هنايا هذاك العريش. انا درت جوج عقيقات مهرسين وزمرد عقيقة وحده. عجبناش كاين لاباس. like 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 like، ديروا abonner وديروا like مزيان. okay، السلام عليكم. سلام بنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الرشمه ديال اليوم. هاهي كيفاش كتجي خفيفة وزوينه بزاف. هذه كتجي في الكتف، كتجي رائعة جدا، ويمكن لكم نتوما توظفوها فين ما بغيتو. كتجي خفيفة وجميلة، واخا هذوك الوريقات فيهم شوية الخدمة حيت صغيورين، ولكن كتجي الشكل ديالها جميل بزاف. نتمنى تعجبكم، وإلا عجبكم الفيديو ديروا وبارطاجيو مع الاصدقاء، واللي ما مابونياش تشترك في القناة وتضغط على الجرس باش توصل بكل ما هو جديد. وما فيها باس الا ضغطتوا على like، ضغطوا عليها باش تزيدوا تشجعونا وباش نقلوح لكم ديما الجديد، شوية نتشجعوا شوية، ماشي خاصكم تتفاعلوا معنا. يلا البنات شوية التفاعل باش تزيد القناة القدام، باش تخليوني باش يبقى فينا حتى الحماس ديال الخدمة وديال العطاء. ما نبخلوش عليكم كما ما كنبخلش عليكم، ما تبخلوش عليا حتى نتوما ب les likes وب les partages. وخليتكم على خيرات الساعة، الى فيديو قادم ان شاء الله. bye bye.